الزول في الاول مرحبا يسون. ادنو على قد نهضر في الماتش زكا ايفيدامون نهضر في تربيعة لا جي اس كا في لاكتواليتي. مي قبل نبداو لا فيديو هي الساكي سي جور بور جور الساكي لا دات لا كرياسيون تربيعة لا جي اس كا 75 ans. La date officielle de la création est née le 2 août 1946. Donc 75 ans. انت كاين لي زيكيب قارن تقدر 900 سنه سي pour ne rien dire, mais quand le palmarès, le vécu, l'historique, où il te représente l'équipe à Guinée, quand même, il relève مليح 75 ans, une date qui est de création, il relève مليح, فني ور يروح l'équipe à Guinée, واش تخدم إذا شو تصوض ديف الكلوب à Guinée, يثمر ثقيني, pas uniquement pas uniquement la Kabylie, mais يثمر ثقيني, c'est quand même ذي الحاجة مقارنة مليح. Par contre نسالم اسكو سي quand même on a vu une bonne saison. نسالم لو كانت تيدي لا كوب د لا ليغا au moins la GSK تساوض تفيتي réellement l'année Guinée. c'est le titre, c'est un titre اكود لي سيبورتونيس مي Guinée ونزرارا ودنو الفلاس de la vidéo. Donc tu seras like ما تابوني من لا شين. الحاجة تمزولت يظل مبارطاجي sur les réseaux sociaux. Je pense que la chaîne à Guinée, je pense que les premiers qui partagent une Guinée, ils disent les commentaires et ils disent sur les réseaux sociaux comme quoi la GSK تزمر تلعب لا كوب د لا كاف بلا اك ما تكلاسي شامبيونا ما تكبر لا كوب تزمر تلعب لا كوب د لا كاف اي غير باسكو le vainqueur en la Coupe de la CAF est qualifié directement à la compétition la Coupe de la CAF l'année décidée. Et vu que Raja qualifié à la Ligue des Champions, le finaliste est dans la Coupe de la CAF. Noualeth, Zamalek, l'Akoud Berkane. Noualeth, c'est le Zamalek, l'Akoud Berkane. Et 2019 et 2018, 2019, Zamalek ربحان Berkane la finale. Donc, et nous Zamalek qualifiés la Ligue des Champions. Donc qualifié directement la Ligue des Champions championnat سن et Berkane تلعب la Coupe de la CAF l'année ديسدون alors que Berkane سكوسني تكفى تسبعة ذي الكلاسمون ينس. دونك الزميرة تكاليفي سي الكلاسمون ينس تكاليفي سي لا كاليفيكاسيون اوتوماتيك كيس لا بلاص غيني باسكو 52 لا 56 ايكيب اكتكين اي لا بلاص ن الفانكور ني توجور ثلا اي لا بلاص ن الفانكور نواتياوين ذي الفيناليست توارتياوين ذي الفيناليست تراتياوين. دونك وغيني قال لي لوان لي زيكيب يتكاليفين ذي لا كاف اثلا لا ريغل قالي اوتوماتيك. جو بونس تستخدم لا ريغل قالي بيسك سي اوتوماتيك اسنت حوايج ليكيب ني زمان هذا وين الفينال فوالا. ثورا كنا نرجو لا سويت لا سيزون لي ماتش ايفيدامون ونتسويرا لا ريغل قي بيسك تيكزيستي. دونك ما تيكزيستي تسو ابليكي نورمالمون يورا اوكان دوت في شغل غيني تبعثها sur les réseaux sociaux. ما إلا واش ديفرون دا جديد غادي نبارطاجي دينا بلو رابيدمون. بوعليا يغرونوفلين الكونطرا نس مرة نهضر كان في لاكتواليتي ليكيب بوعليا يغرونوفلين الكونطرا نس بور 4 ans. نسالم لي جون ليكيب يدي 20 ناس كواساكيني دي ليكيب اي يقلان دي ليكيب عندنا في لي كاتيجوري. نسالم هاد كملن يفون شوازير لو بروجي سبورتيف اي لي كارير نسنين وثني باسكو كي دا جوار. je pense n'importe quel joueur on connaît سقسي n'importe qui le club عندك اللي بغا يلعب سي évidemment لا جي اس كا باسكو لا جي اس كا ديفين. مي توالي بلي زمرن وكذا ديفين نخسر ما بغانا برياض روح يفون شوازير لو بلان هذا يروح على لوروب باغ يزمر هذا يروح على لوروب اي ميم ما بري ما يبغى حوايج لافير فينانسيير ما يبغى برا يختار هذه يستني بور 5 ans هذه رينوفلي بور 5 ans ولي جوار يتقصد الزرام تاع مثلا الهضره د في ديوسان ستفير ويدي ديوسان سي لي بتيت كاتيجوري وند ليكيب اي صوضان سوا ثني فان دو كونطرا سوا ثني دون نيغوسياسيون وذاك هذه اختيار يا خيراس لو شوا سبورتيف دي ليكيب ميم 3 زون ميم المهم هذه رينوفلي هذه اختيار شوا سبورتيف لا كونتينيتي ذي تربح لا جي اس كا ابار دي سعود دي شوا الفرا باسكو نتا ثاني لا بروغريسي نتا ثاني اون فاز دو بروغريسيون وما يكمل قوت ليكيب بيان سيرتان ستابيليتي فانا دي بروغريسي عندي جوارس كواساكيني مثلا نولي ديجا لونشير تولي مليح الور كو
باش اتاري لونشير وباش هاد العفن لوروب باغ اكزومبل ميم باش هاد يسعى ان كونطرا دي لي بي الجولف عند لان يدريمن الا قد يرنا دي يلعب اكثر الا قد يرنا دي اون سيرتين كونتينيتي ديال لا فينوس مي تولي غير كاين يرتقوا فيهم غارا تي تلعب دي جي اس كا بار لو با دو سالير يدراكو في السالير مي تلعب في جي اس كا اي اك دوموندي رونوفلمون دو كونطرا تروح تلعب دون ان اوت كلوب ديال الجزائر اوكي بصح كون يوتيليتي باسكو هاد فيرات وغلط ما تروح دار ليكيب ني وتولي غير يمكن تروح دار لوروب ابار ما توض السي ار بي ناشو مي سي دي زيكيب كي لاش با لي جوار الناس على شال ناسيونال ولا برشلونه سواريز سرح ناس على اتليتيكو بار سواريز بو شامبيونا هضر في لي جوار يديوسان الكلوب اللي قاد كملن او موان يلعب 6 سنين 7 سنين ديال ليكيب ني هذه وين ماتوريتي بريز ما يروح ميم انت ديف كي ليكيب كيني مي بون باراي وزراره كل يوم ضراينس وين غادي يروح نكون فكات كان راي كان رينا ما نهضر ثورا في الماتش وزكان نهضر ديال في ليكيب لو اسما نهضر في لي بوين فورينس لي بوين فابلينس ند جوي اون بلوك ما نهضر في لا جي اس كا الحاجه تاع مزورت اللي بليسي سي فري يزمر هذه لي روتور بن شريف على كذب بولحيا بالندا لي زونطرينمون مي سو ني با سور والندا لي زونطرينمون ميوت نتولي غير كنت ويا غير اي غير تلعب بولحيا باغ اكزومبل لا بليسيورينس بن شريفه بون ميم نتا يقرح لي ما نوح لي غير الانترفيو نينس كوم كوا لا دوكتور ديسيدي بليسيور تو غادي تدم لاش في مي الجونو جو بونس با تلعب ديريكتومون جوار كيني جو نو بونس با بولحيا جو بونس با ابا ساعات بالك العرفي دي انتي كي كلان بليسي طوبال مدان سويد لا ليست اللي بليسي نشات بليسي شحال ويا كيني ابري تفانت لي رومور اين كي لا كي يدفع لا رومور نشفا اتقما كان كاينين ندايلا رودولف في لي زوترين مالور كو رودولف ثاني خدم ما يغري الا قد توالت كشتو الطون باش مولاشي تدفع لا رومور يزمر ديرو يزمر واقي كسن تا خاطر كيخمك جواري لي بليسي كنت نكون ديت تحوس لي رومور انت ديت تكرين نكوني انت ديت تحوس انت ديت تفيو انا با انت بارطاجي نا ميم سي تا نافي كي قالت تحوس با تي ولي وين لا فيني فال انفلونسي مي وتولي غير ذا الشغل تساوي اسكي مد نخدم الشغل هاكي الا واش ود نتبرودوي بوزيتيف اخي ما انكوني تربع ثاقيني يويني طارون ميم اون سوسيتي وليش نتبرودوي بوزيتيف اي دونك سي طافي لوجيك دونك نشات ودن تشوغالي الماتش كي ميد يوغالي الماتش كونتر تلمسان دونك كوميم نشات مي باركيش بريفير نشات مليح دو طرطر الوا ابري لان لي جوار اذا انت كي لقات تستعفون ما نهضر في اي تاع سلام ما نهضر بنابدي سورتو اللي هذه يبدو يسلافاني مي لافاني سي لو جوار كي يستخدم خلط بنابدي دونك هذه لي جو لو بونس كوتين لافاني الوغ كو الجوار كي قاعد يستعفو تدوى المتر ديريكتومون اوروبو توتال ابرار الزات ايفيدامون نعاود نولي بو عليا كنت نزلها جو بونس بو عليا نزلها سي اون اتاك يزمر تسيدي اتاك لا جي اس كا دون جون اني ما يكمل يكونفيرمي بو عليا اي سورتو ما يولي دي نيفو ما يكمل يرفد النيفو نزلها باسكو يلاق اون بروغريسيون الا قاد يبروغريسي هو مشى يبروغريسي الا قاد يلعب ما نولي شحال قال لي بليسير دونك سورتو ذي الماست فات كومبليكي مليح دونك je pense نعاود نولي لو ميم شيما دو جو كو كونطا السي ار بي نعاود نولي بالك مباركي نعاود نولي شيخي نولي كروم ديلاكس ديلاكس اللي نولي اوقاسي فوالا لو ميليو تيران اوقاسي رايح هذه خاصو جوانا ديكري نلعب دونك لا سوليسيون ثلا غير ولنا نولي الماتش المولود ديالو الجوار يديك شمني الماس يسبوج حتى الماس دي ميغلاف دي لا رول الميليو اوفونسيف ميليو كرياتور ذبا عليا الماتش اللي كونطر السي ار بي بو عليه يلعب نف نيميرو 9 انت لك هارون يدور هارون اون بوينت انت مي الماتش المولود يلعب ميليو اوفونسيف 10 دونك يزما يلعب لا رول يزما يلعب لا رول هذه لا رول ابري رزات
نزل هذه يلعب شكون تولي راه مشي تلعب راه اي سيرتانمون ديك شم غانم جو بونس هادي يفدو الماتش غانم ميم كي فيم كي كفا الماتش كونطر ليكيب السي ار بي زعما نسيرم كلك شوز هكاكي اكزمراتي دي يخدم الماتش كايني باسكو لي بيركوتون يسعى شويه لا فيرتيكاليتي يدور بيان اي نهضر دو سنه قاعده نف لي زيليي دي جوار كي بوف اد لسقن لا ليني اد اللي سقن لا ليني زعما يخدم كاع يسق لا ليني مي ما لا تسكش مدخل لي جوار داخل اللاكس جو بونس تعرفون مليح ليكيب لواسما باسكو فانا ديفوندين ولي زالينسن تغلق تعاون لي ديفونسور وما تشرح راسن واش سنتجيض دي جوار ايليني لا ليني اكزمرنا تسوفغان اللاترالني لاكسنسن سي دي جوار سوليد زعما تديجاجين وتولي انا مشى نربح لي ديال كيني كان كي دي جوار كامل نزل بو عاليه زمرن مي سون جون ليكسبيريونس خير لا شغل دونك سي ان ماتش كومبليكي نسالم كان ان بون ريزولطا كان سيدنا فو ليفيكتيف سي مش فوالا فو ليفيكتيف اكمل ماتش نسير بين ولي شغل دي شوز انتريسونت سلام سا فا سكونكريتيزي تلقى لا فيديو كان مي قالت كذي الديبريف الماتش نلاجي كونطر لوسما اف 9 يبدو الماتش نورمالمون دونك كان مي قالت بارتير 11 بارتير مالك فوق الماتش كون دينا ثاني مرت نقيم مثل نوت سوثرا اتصابوني مر لي ريزو سوسيالنا اثني ذي الكومونتير مزوالو ثاني مرت نون ورتي مني صحيت